السلام عليكم. معكم العبد الفقير لله سمير من مدينة الدار البيضاء. بغيت نفتح لكم قلبي ونعاود لكم قصتي اللي تسببت في تغييرات كثيرة في حياتي، باقي كنعيشها الى حدود كتابة هاد السطور لقناتكم قصص رعب بالدارجة المغربية، باش من هاد المنبر تخاد عبرة للناس اللي ما تيامنوش بالجن. انا في عمري 28 سنة، مضيت منها الخمس سنوات الاخيرة بين الذهاب عند الرقاة وبين اعتاب ابواب الاطباء النفسيين. غادي ندخل مباشرة في الموضوع باش ما نطولش عليكم. الوالد ديالي الله يرحمه كان فقيه كبير ومعروف بين الناس، وكان الكثير ديال بنو الانسان كيقصدوه باش يعالجهم من السحر والصرع، خصوصا صرع الجن بكافة انواعه. كان معروف بالكفاءة ديالو في هذا المجال، وما غاديش نذكر الاسم ديالو احتراما له ورحمة في هذا اليوم المبارك. عموما الاخوان، انا كنت دائما كنشوف الاب ديالي وهو كيجيو عنده الناس وكيرقيهم وكيعالجهم، وكان عندي فضول كبير باش نكتشف اكثر شنو كيدير. المهم فاش ولات عندي 15 سنه وليت حتى انا مولوع بداكشي ديال الجن، وكان الاب الله يرحمه كيعاود لينا القصص ديالو مع معشر الجن، وباللي شحال من مره وقع في خطر وكان على سبه يموت لولا الالطاف الالهيه. واحد النهار ترجيتو باش نحضر معاه جلسه من الجلسات اللي تيدير نتاع الرقيه، ووافق. وهادشي وقع غير من 5 سنين هادي، كان في عمري 23 سنه. كانت واحد السيده في متوسط العمر تقريبا نقولو شي 30 سنه، وكانت كتعاني من المس. هادشي اللي كان كيسحب لينا، ولكن في الحقيقه كانت كتعاني من كتر من هادشي. في اول ساعه من العلاج بدا الوالد كيقرا عليها، ولات كتوقع امور غريبه في البيت لدرجه ان الاثاث كيتهز ويتخبط مع السقف ديال البيت ويرجع عاوتاني. ولا كنسمعو اصوات غليظه وثقيله كتهدد في الوالد وكتهدد في البنت اللي كتعالج. بقى الوالد كيقرا تقريبا شي 4 سوايع. في هاد الفتره قدر يخرج منها 2 من الجن، والبنت كان ساكنه تقريبا 13 جني، وداكشي وقع ليها بسبب السحر الاسود مع الاسف. والصدمه الكبيره ان اللي داير ليها هادشي هو عمتها، وكان سحر خايب بزاف وصعيب يتبطل حيت مدفون مع ميت. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم وخلاص. المهم الاخوان لقاها الوالد وخرج منها شي 2 من الجنون كما قلت. وفي الغد ليه بدينا جلسة اخرى. انا كنت غير كنراقب من بعيد، ما كنتدخل في والو، وفي كل مرة كنسمع شي غوات كنحس بروحي غادي تخرج من بلاصتها. في ذاك النهار بقى الوالد كيرقي في ديك السيدة من الصباح حتى الليل حيت حالها كان صعيب، واخيرا قدر يخرج منها كاع دوك الجنون اللي كانوا ساكنينها ويبطل السحر، وهكا اعتقدنا. المهم ديك السيدة مسكينة فاقت عادي بحال الا ما كان فيها والو، ولكن ما عاقله على والو مسكينة، وكانت ضعيفة بزاف. داوها الاهل ديالها، ولكن الوالد تبدل من ديك الليلة ولا خايف بزاف وما بقاش كيف ما كان. بعد سيمانه من داكشي عيط ليا لبيتو وقال لي ريح بغيت ندوي معاك. كان مبدل بزاف باين عليه مقلق من شي حاجه. قال لي مسكين بالحرف: شوف ولدي سمير، انت الكبير في ولادي، الوصيه اللي غنوصيها لك هي تهلا في خوتك وفي الام ديالك. قلت ليه ياك لاباس الوالد؟ قال لي الدنيا والزمان هادي يا ولدي، وما علم باللي جاي غير الله. المهم ديها في خوتك وفي الام ديالك وحاول تحسن راسك. بغيت نهضر معاه صافي سكت. قال لي خرج دابا عندي ما يدار. للاسف كانت هذيك هي اخر مره نتكلم مع الوالد واخر مره نشوفو فيها، حيت من داك النهار منعنا من الدخول عنده للبيت ديالو، وكانت الوالده بوحدها اللي كتدخل وغير لا بغات تدي ليه الماكله وخلاص. كان بحال شي واحد معتكف. للاسف غادي يتضح باللي ديك السيده اللي رقاها الوالد هي السبب في داكشي اللي وقع ليه، حيت من بعد 15 يوم من الجلوس مع الاب ديالي الله يرحمه لقاو ديك السيده اللي لقاها شارقه راسها وميته في دارها ومكاتبه في واحد الورقه: لا حياه مع هؤلاء. هادشي اللي خلات والله اعلم اشنو قصدات بداكشي اللي كتبات. الوالد ملي ساق الخبار زادت حالته تأزمت وما بقاش كينعس،
وغير شي ايام قليله من ورا وفاه ديك السيده دخلت الوالده عند الوالد تعطيه ما ياكل، لقاتو ميت والجسد ديالو كله خضر بمعنى الكلمه. منين جا الطبيب دار الفحص ديالو قال بلي الوفاه كانت بسبب اختناق حاد. الصراحه الاخوان في داك النهار حسيت بحياتي كلها ضاعت في رمش عين، وليت انا هو الاب والاخ والمعين الاخوه ديالي، ولقيت راسي مجبر انني نهز اسره وانا باقي ما مستعد. وبقى اللغز وفاه الاب ديالي وديك السيده محيره ما مفهومش وما لقيناش ليه الحل. اما الوالده مسكينه فكان فعلها الوحيد هي تريح في بيتها وتبقى تبكي وتقول غصبوك في حياتك، غصبوك في حياتك. دازت واحد المده على هادشي وتاثرت بزاف في قرايتي وفي حياتي ككل، بحيث وليت منعزل وخايف من كلشي حتى من الظل ديالي. فاش دازت 40 يوم على وفاه الوالد ديالي عيطات لي الوالده وقالت لي بلي الوالد الله يرحمه في الايام الاخيره من عمرو كان كيقول ليها بلي شي جنون كيجيو عنده بالليل وكيهددوه وكيقولوا ليه وجد راسك، وهو عارفهم حيت كانوا من ضمن الجن اللي خرجهم من ديك السيده. كانوا 4 تحديدا وكانوا من اخطر انواع الجن واشدهم بؤسا. وقبل ما يموت الوالد الله يرحمه حلمات بواحد المراه جاتها في المنام قالت لها وجدي الكفن وجدي باش تهدي حق الله. ملي عاودت لي الوالده داكشي زدت تأزمت اخويا وما بقيت عارف ما ندير. ما حيلتي لعائلتي اللي مصدومه وما حيلتي لامي مسكينه، بقيت كنهدي فيها وكنقول لها هذاك راه قضاء الله وقدر و ولكن والو. عموما بعد ايام الحمد لله بدات حالتها كتحسن وكترجع لطبيعتها. دازت عامين على وفاه الاب ديالي، وفي 2013 بالضبط بدات المشاكل بالنسبه ليا. واحد النهار دخلت للبيت اللي كان الوالد كيرقي فيه المرضى ديالو باش نهز منها شي حاجه، وانا نلقى واحد السيده مريحه في القنت وكتشوف فيا. انا شفتها تصدمت حيت اكيد ماشي شي وحده من العائله ديالنا، واصلا البيت كان مسدود. بقيت كنقرا بعض الايات اللي حافظ وهي باقي كتشوف فيا وكتبتسم واحد الابتسامه تتخلع شويه وهي تقول لي ما تخافش، ما تخاف من والو، ما تخافش من دابا السي سمير، ولكن خاف من بعد، خاف من بعد. ما جيت فين نهضر ونقول لها شكون انتي حتى غبرات من قدامي وما بقيتش شفتها. والله اخويا لا تخلعت واحد الخلعه ديك الساعه لدرجه انني كنت غنديرها في حوايجي بلا ما نكذب عليك. حاشاكم حاشاكم وحاشا السامعين. بقيت كنفكر في داك الكلام اللي قالت لي ما لقيتليش شي تحليل منطقي اللي دماغي يفهمو. بغيت نعاود للوالده خفت لا تزيد تأزم وهي يلاه خرجت من الازمه اللي كانت فيها. المهم دازت شي ايام قليله وفي واحد الليله كتضربني فيقه وبلا شعور مني كنلقى راسي في نفس البيت. شكون اللي داني ليه الله اعلم. هاد المره لقيت ديك السيده ومعاها 2 رجال، والمفاجاه كانت معاهم ديك السيده اللي رقع على الوالد وتوفات من بعد. يلاه بغيت نغوت ما قدرتش وقاطعتني ديك المراه وقالت لي بلا ما تخلع هذا غير جن متمثل ليك في الصوره ديالها وماشي هي، وممكن نقولوا باللي السبب في موتها هو الاب ديالك. بقيت كنشوف داك المنظر وما عارف باش تبليت، خاصه ان دوك 2 رجال اللي جالسين معاها كانوا في شكل كل مره وكيفاش كيبانوا، مره على هيئه كلب، مره على هيئه مش، مره حنش، كل مره وكيفاش. قلت لها وانا كنترعد بالخلعه شكون انتي واش كديري هنا؟ انا بالله وبالشرع معاكم. قالت لي انا ضحيه من ضحايا الاب ديالك. قلت لها يقتلوه وغصبوه في حياته. قالت لي انا ما قتلت حد، باك هو اللي قتل راسو براسو. وبدات تضحك بواحد الصوت غريب بزاف، وبلا ما نشعر كنلقى الحال صبح وانا ناعس في بيتي. نضت بالزربه توضيت وصليت ومشيت كنجري عند واحد السيد كان صديق تاع الوالد ديالي الله يرحمه في هذا النهار، وكان فقيه وراقي. عاودت ليه داكشي اللي شفت الليله اللي دازت واشنو قالت لي هذيك، وحسيت بيه بحال تصدم. قال لي واش انت متاكد من هادشي يا ولدي؟ قلت ليه الا ما تيقتنيش اجي تشوف صافي. قال لي في العشيه غادي ندوز عندكم ان شاء الله. وداكشي اللي وقع دخل للبيت وبدا يقرا ويعزم شي ساعه وهو عيط ليا قال لي ريح
ريحت حداه وبدا يرقيني. صافي انا غيبت ما عقلت على راسي حتى فيقني. قال لي نوض ولدي راه ما كاين والو، راه ما كاين والو هنا، وحتى انت ما بيك والو. قلت ليه وداكشي اللي شفت في ديك الليله؟ قال لي راني ساعتين وانا هنا وحاولت وما بان ليا والو. صافي مشى وخلاني حاير ما عرفت اش ندير، وبديت نحس باللي يمكن بديت تنحمق. نضت بغيت نخرج من البيت وهو يتسد بوحدو، وفي لمح البصر بانت لي هذيك السيده عاوتاني، وهاد المره كانوا معاه بزاف ديال الجن لدرجه انني كنحس براسي وسط الزحام ما نقدرش نخرج منه. اخوتي بدات كضحك بواحد الصوت عالي وقالت لي اولد فلان راك غلط، حنا راه ماشي من داك النوع اللي جبدنا الفقيه ببساطه. قلت لها شكون نتوما؟ جاوبتني حنا الجحيم ديالكم على الارض. قالت هبطت ضحك، وبعدها بدات كتقول لي بلي الوالد ديالي قتل ليها راجلها فاش كان كيرقي ديك السيده، وقتل واحد اخر كان ساكنها، وداك الشيء علاش ماتت ديك السيده، وداك الشيء علاش مات الوالد ديالي. في ديك اللحظه حسيت بشويه ديال الشجاعه مخلطه بالخلع، وقلت لها ولكن نتوما كنتو كتعداو على ديك السيده. وهي تغوت بالجهد وقالت لي ماشي حنا اللي تعدينا عليها، عمتها اللي تعدات عليها وشدات 13 روح وكتفتها من الجسد ديالها. وانا نقول لها كيفاش كتفاتها؟ قالت لي بداك السحر اللي دارت ومن الشده ديالو تسبب الابطال ديالو في قتل راجلي وواحد السيد اخر، وهذا الشيء اللي قتل ديك السيده وقتل باك حتى هو. قلت لها وانا مالي ياك ما بيني وبينكم والو؟ قالت لي كاين بيننا وبينك بزاف، باك تسبب في الاصابه ديال واحد منا، وما حدو هكا غتبقى تشوفنا وعطا بالراس على نقشه، وإلا ما براش داك السيد غادي تلحق لي ولدك والعين بالعين. في ديك اللحظه غبرات عاوتاني، ومن ديك الليله تقلبات حياتي اخويا، وليت كنشوفها في كل مكان، في الخدمه، في الدراسه، في البيتي، في كل بلاصه. وقت ما بغيت ندير شي حاجه كنشوفها بين عينيا. دابا هادي عامين وانا على هاد الحال، ما خليت فقيه ما مشيت عنده، حتى من الاطباء النفسانيين مشيت عند 4 ما داروا ليا والو. ولغايه الان تنحاول نخبي هادشي على الوالده باش ما تاثرش. دابا هادي 5 ايام ما شفتش ديك المراه، وفي اي لحظه يمكن ليا نشوفها، والله اعلم بالنتيجه. قصتي ما عندها النهايه، وما هادشي اللي عاودت لكم الا قليل من داكشي اللي كنعاني منه. وكنتمنى من الجميع يدعي معايا نتفك من هادشي، حيت صعيب عليا بزاف، ويدعي بالرحمه لديك السيده والوالد نتاعها الله يرحمه. والسلام عليكم.